اذا جاوبتنا نعطي لك هديه، واذا ما جاوبت هاي عود يم الله. سلام الله على الله. يوسف، السؤال يقول: كم عدد اضلاع المثلث؟ المثلث 4. ها هذا صار مربع. عادي يا شنو؟ 4. لكن العراق راح يروح، هذول ايش يقولون ذولا؟ هنا نريد مثلث مو مربع. 3. وصلى على محمد، صلى على محمد. 3؟ 3. متأكد؟ يعني انت جاوبت صحيح، ليش ما متاكد؟ على كيف؟ يا راسي، ايش قد عدد الاضلاع المثلث؟ 3. إيه، شكلك مو متأكد. اي. متأكد؟ 3. لا مو، لا احسب لنا اياها، احسبها. تحكي صدق انت؟ المثلث 3. لا تنسون اللايك والمتابعة، احبكم، تابعوني.